تعرفوها ولا ما تعرفوهاش؟ راك تحت الأنظار. أي حركة تعتبر معركة، الراس نتاعك نطيره لك عندما يتعلق الأمر بالأمن القومي. هذه دولة أخويا ماشي زريبة. أنا نشوف ضجة على هذا السائح هذا الفرنسي هذا، قال لك باللي الجزائر ضغطوا عليه وكوريا الشمالية يا خويا جيت عندي لبلادي تتمشى على حساب القانون تاعي. إيه، انا نعرف شنو اللي يضرك وشنو اللي ما يضركش. اهل مكة ادرى بشعابها. انت بغيت تعرف بلادي خير مني؟ وين راك داخل الغابة؟ قال لهم ادخل الغابة 50 كيلومتر، 50 كيلومتر ياكلك الديب وياكلك. راك في افريقيا يا سي محمد، ادخل كون ما يحميكش الامن. وتحية للامن القومي الجزائري، مرحبا بك خويا. شي زريبه هذه لك؟ باغي سياحة اخرى من ذاك النوع، سياحة كوكبيه ولا سياحة انا مانيش عارف انا لولبيه، هذيك خاطينا، احنا نروحوا في دولة واحدة اخرى. وعلى بالكم باللي اصعب تاشيرة هي التاشيره الجزائرية. والله ما تخلعنا، تكون امريكاني، بريطاني، الماني، جورجي، يقتلوك بال refus، يقتلوك بال refus تاع المنجري. الجزائر فيزا صعيبة صاحبي، روح ادخل الارض الشهداء انت، هذا ندفعوا الثمن غالي احنا وراهم حامليننا غير من ربي. هيا السلام عليكم، ما تمردوناش بزاف، بزاف بغيت كيجز معاكم، مانيش قادر نزيد نجم نشوف هذا الشكل تاعكم. طلعوا شوية المستوى، رداءة كبيرة في شهر عظيم كما هذا، جبناء وأنذال تقارعوا في الجزائر تغلط، نغلطوا اليوم وغدوة وندخلوا في حيط ونهرسوه وندخلوا كاع في الكوكب. عاد كده عندكم مشكل معنا، ما كان دخلكم بلادنا وحنا حرار فيها. من يزرع السكوم يزرع السكوم، اللي بغى يزرع القرنة الله يسهل عليه. انا شو دخلني؟ ها الناس دخلني؟ هي كلها ويرها في صوالحها هي. لا حول ولا قوة الا بالله. وراكم رايحين بها هذا السلسلات كاع تاع رمضان، كاع تاع كلوشاره ومحابسيه هذه الجزائر ولا كولومبيا؟ الجزائر ما فيهاش هاد الصوالح، هذا الغبرة الدور normal وشكل normal في الديار. والله سلطة الضبط ضغط عليا الحالة يا صاحبي. لازم انتم كما تحمي المواطن المستهلك، لازم تحمي ثاني المستهلك هذا اللي راه يستهلك في هذا الرداءه وهذه المسلسلات. مشكل تاع مراهقين، المراهقين راهم بزاف، والجماعة الاخرى هذيك تاع كبس كبس مؤثرين. فاش راكم تاثروا انتم راكم مأثرين على روحكم على كل حال، وراكم رايحين بها كبس قارص صبعك على جال وحده. روح مواطن مرارين من مرارهم عليك، ظل قارص صباعكم كاع راهم مقروضين على جال ديك الكلبة. روتيني اليومي قاعد يتبعوا في روتيني اليومي، قاعد برير ومذليل. رداءة كبيرة، زمن الرداءة فعلا. حول ولا قوة إلا بالله. ما يرد عليكم بالتالي. مواطن راك قاعد غير تكبس غير تكبس، داك الصبع راك قارضه قارضه على جال وحده دير في روتيني اليومي. كون غير شابه مقروضه مظهرها، حسب على روحك ملك. غادي تقرض صباعك وغادي النهار اللي تبغي تموت ما تلقاش باش تشهد. استحفظ على ذاك الصباع صاحبي، راك معذب. حول ولا قوة إلا بالله. وانتم الممثلين وين شخصيكم انتم؟ تاك حاسب روحك راك تمثل انت، نقسم لك بالله العلي العظيم راك بغيت تشكلوا. لكن جيت تضحك تدغدغ روحك وما تضحكش، كي تضحك راكم تحبسوا الضحكة، راكم تغموا يا صاحبي. ولا كان جيت السينما مالك انت الاخر راك لعبها لي توماس شيلبي انت، ها بيتر غير شكيل. انتوما كنت ديروا رواحكم في السينما انتوما، والله العظيم ما كان اللي يجي يتفرج عليكم. ديروا شو افلام في السينما وقال رواحوا تفرجوا، انتوما بالك ما تفرجوش على رواحكم. رداءة، زمن الرداءة وللرداءة اهلها. الحمد لله يا ربي، الله يعافينا. واه مواطن خويا، باش تعرف باللي هذا العالم يشهد غير بالقوة، راك فاهم؟ ما يكونش عندك قوة وعندك سلاح والله قال ركبوا فوقك. هذا دائما لازم وعدوا لهم ما استطعتم، ديما متسرجين. هذا العالم يشهد غير بالقوة. حذاري هذا، ما تسقسونيش على السلاح، انا سلاح انا سموني تسلح، لا بغى ما ناكلش الكسرة والماء والراس في السماء. انا والله غير يضيع ولدي ما تروحليش دبابة، انا عندي سلاح عزيز عليا سلاح. انا راك حاسبني نروح انا السوق تاع ماروتي نخدم غير الدبابات و les chars غير الاسلحة المتطورة، نبغي الانفجار. انا حياة بلا حرب، انا نفسيتي دائما تحتاج الى حروب، نبغي الحرب. انا عارفهم برير ومذليل وقادرين يخدعوك في اي لحظة. سمعتني؟ لهذا انا شوف كما قال لك، انا الكسرة والماء والراس في السماء. السلاح خويا، الا كان توكلني وذلني نولي نضرب اللوبي عند الناطو غير ما كان له. انا هذه هي القاعدة تاعي. حساء تولي تضرب حساء ساخن عند الناطو، انا هذيك خاطيني. انا ناكل الخبز نتاعي والماء تاعي والسلاح. يا ودي، انا قلت لك انا يموت لي ولدي وما تروحليش طائره 57 100. انا السلاح ما نبغيش عليه، انا عزيز عليا، والله لا عزيز عليا السلاح. تحيا السلاح، عالم شاهد بالاسلحه، مش شاهد بال1+1 تاعك. حذاري من هذه التفاهات. ويقول لك علاش راكم تسلحوا؟ ها اوكرانيا ضرب تدي لها الماكله، يقول لك لا. زيلينسكي يقول لك خاصني السلاح خويا، خاصني الذخيره. كلاني الدب الروسي اجبدها. هذا الذي واحد ما يشد الصف يا ويله ويا سود ليلة. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.